دجاج بالكاري، وصفة هندية. دجاجة مقطعة نقليها بزيت، بهارات مجففة، كزبرة، كمون، قرنفل مطحون، كاري وبابريكا وكركم، بوتيتا حلوة مقطعة، فلفل وليمون يابس، كزبرة خضرة، طماطم مهروسة 3 حبات، خاشوقتين نشا، مي حار، نتركها 30 إلى 40 دقيقة. نسوي التمن، نسلقه، نسوي بازل، نسلقه عادي مي وملح بس. وبالطاوة نجيب سمنة نحمس وياها كرفس مقطع وزنجبيل، بعدين نضيف كزبرة، ونضيف عليه التمن اللي سلقناه، طبعا مستوي جاهز، يعني 3/4 استواء تقريبا. نتركه يتهدر شوية فد 10 دقائق. أكلة لذيذة جدا، جربوها. ونضيف شوية لبن، كلش طيب اللبن ويا هاي الأكلة. حط شوية كزبرة أو شنو عندكم خضرة، كرفز. صحة وعافية.